المسلمين بيعرفوا أنواع الغيبة؟ هل يا ترى المسلم يعلم أنواع الغيبة؟ يا إخواني هناك ما يقارب 7 أنواع للغيبة. 7. غيبة بالشكل، إذا كان طويل أو قصير أو رفيع أو تخين، أي نوع. غيبة بالنسب، موجودة هذه بين الناس، فلان كذا، فلان لبناني وفلان منه لبناني، كذا وكذا. غيبة بالنسب. غيبة بالاسم، في ناس بيعطون ألقاب، في ألقاب بيلصقوه فيه للشخص وهو بيتضايق بيتأثر يعني بيزعل أنه إذا حدا ناداه بهالاسم فبينادوه. هذا لا يجوز يا أخواني، غيبة. في ألقاب تطلع مع الناس، كل واحد بيعطوه لقب، هو ما بيرضى بهاللقب. وهناك نوع رابع، الغيبة بالمهنة، هذا زبال وهذا كناس وهذا بالمهنة، ما بيريد الناس يقولوا عنه زبال وهو زبال. انتبهوا، الغيبة هي حقيقة منا افتراء، ولكن ذكرك أخاك بما يكره وهو فيه، هذا ما يكرهه هو فيه، فلا يحق لك أن تقوله بغيابه. أما بوجوده صار هماز، كمان لا يجوز، لا بغيابه ولا وجود، ولكن بغيابه في غيبته هي غيبة. أما بوجهه هي تعييب، عياب، عم تعيب وتعيير، وكلتا الحالتين حرام. فغيبة بالمهنة، بالنسب، بالاسم، فالناس عرفانين نوع الغيبة. حتى يا إخواني غيبة بالارتكاب الخطأ، ممكن واحد يكون عنده خطأ وبيتضايق وبيزعل وبيحزن انه واحد بغيابه يقول عنه كذا، عم بيرتكب خطأ. ما بيصير نوصف هذه الصفة. معهم خبر المسلمين أنواع الغيبة، ولا يجوز الغيبة إلا في حالتين فقط، وهذه لا تعتبر غيبة. أولا عند المظالم أمام القضاء حتى يرفع الظلم عنه، لا حتى لا يحكم، فبيقول بدافع عن نفسه، فإذا لا يعتبر غيبة عند الدفاع عن حقه وعن نفسه في المحاكم والقضاء، فيقول عن خصمه كذا وكذا وكذا، هذا ليس بغيبة، بس ما بيكذب، بيقول الحقيقة، ما بيفتري، بده يقول لي موجود. 1 2 حتى لا يقع الناس بأذاه بإيذائه. إذا واحد عنده صفة فيها أذى للناس لتحذير الناس، اذكروا الفاسق بما فيه، اذكروا الفاسق بما فيه حتى يحذره الناس. هذه الحالتين فقط لا تعتبر غيبة. إذا كان واحد عم بيأذي الناس، يعني واحد مثلا عم بيتسلط على الناس، عم بياكل مال الناس، عم بيستولي على مال الناس، عم بيجي لعند فلان يقول له دينني وما بيرجع الدين، صار مدين من أول واحد، ثاني واحد، ثالث واحد، رابع واحد، 10 واحد، وهو بنيته، انتبهوا، هو بنيته انه بده ياكل مال، ما بده يعني بده يتصبر. من لما جاي عم يتدين ما عنده نية يوفي، فمحتال، مصلبط، نصاب، عم بياكل حقوق الناس، عم بياكل مال الناس مثلا. فبنحذر منه الناس، بنقول له انتبه، إذا طلب منك مال هذا ما بيرجع الدين، وناوي مسبقا انه ما يرجع الدين، فهذا ليس بغيبة يا اخواني. اما باقي ما تبقى، ذكرك اخاك بما يكره. قد ايه يا اخواني الاخلاق، المؤمن اللي بيسبقك بالخلق، المؤمن الذي يسبق بالخلق الحسن، اخلاق العالية، اخلاق الراقية،
الخلق المحمدي، أخلاق الإسلام. قد ايه مهم اللسان يا اخواني، وقد ايه عم بيصير في بين الاقارب وبين الارحام وبين الاهل وبين الاخوان وبين الاحباب، قد ايه عم بيصير يا اخواني زلات اللسان. لسانك حصانك ان صنته صانك. الله يرضى عن سيدنا ابو بكر لما قال اتمنى انه يكون عندي رقبه مثل رقبه الجمل. قالوا لماذا؟ قال حتى لا أتكلم بسرعة، أفكر بالكلمة قبل أن تخرج، حتى أتأنى. فبدنا ننتبه يا أخواني، اللسان أفحش الذنوب ذنوب اللسان، أفحش الذنوب القلبية والذنوب اللسانية. الذنوب القلبية العجب، الكبر، الرياء، الحسد، الحقد، الشحناء. شحناء، النبي قال إياكم والشحناء، يقول النبي صلى الله عليه وسلم إياكم والشحناء فإنها الحالقة، لا أقول تحلق الشعر إنما تحلق الدين. بتروح دينه للرجل. يا أخواني المسلم عم يعرف هالشيء، معبى مشحون شحناء، معبى قلبه تجاه أخوه. ما أخوك هذا أخوك. لماذا هذا الشحن والتعبئة؟ خلي يصفى القلب، صفاء. المؤمن يا أخواني الذاكر أخلاق، لسان لا يتكلم إلا الكلام الطيب، صفاء القلب، نقاء السريرة، قلب طاهر، قلب أبيض، مع الوعي والحذر. لست بالخب، الله يرضى عن سيدنا عمر، انتبهوا، لست بالخب ولا الخب يخدعني. مني مكار ولا مخادع، بس المخادع ما بيخدعني، ما بيمرق علي. فإذا كنت عم حافظ على لساني وكلامي ولكن وعي وفكري، المؤمن كيس فطن حذر، كياسة فتنة حذر. يقول الله تعالى وخذوا حذركم، ما أنه مطموسي ودروشي والناس كلها بتضحك عليه وبتمرق عليه. لا يا إخواني، لا هيك ولا هيك. لا بدنا نكون خب ولا الخب يخدعني. بينما الناس شو بيقولوا؟ الناس مثل شائع وخطأ شائع، إن لم تكن ذئبا أكلتك الذئاب. يا إخواني هذا مخالف للشرع. يبدأ يكون ذئب، يبدأ تاكلنا الذئاب. لست بالذئب ولا الذئب يأكلوني. هيدا الإسلام. الله يرضى عن سيدنا عمر. لست بالذئب ولا الذئب يأكلني، ما بيسترجي الذئب، ولا الخب يخدعني. بس أنا بدي أكون خب. ليه بدي أكون ذئب وخب؟ ما في حل. يا بكون ذئب يا الذئب بياكلني. هذا الخطأ بعينه يا أخواني. فهذه من الأمثال الخاطئة الشائعة، من الخطأ الشائع. اللسان الكلام الطيب، وهدوا إلى الطيب من القول، وهدوا إلى صراط الحميد. وهدوا إلى الطيب من القول، وقولوا للناس حسنا. يا سلام، كلام الله كشجرة طيبة. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. الكلمة الطيبة طالعة يا أخواني، والكلمة الخبيثة طالعة. كلمة بتحنن وكلمة بتجنن، ما هيك العوام بيقولوا المثل؟ الكلمة الطيبة تملك قلبه. أحسن إلى الناس. إذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن لم تسعوا الناس بأموالكم فسعوهم بأخلاقكم. إن لم تسعوا الناس بأموالكم، لأنه المال والإحسان وعمل الخير وعمل المعروف يستعبد الإنسان. فطالما استعبد الإحسان، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. فأحسن، أحسن، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. فالإحسان بيستعبد الإنسان.
فإذا أنت ما قدران تحسن بالهدايا، بالخدمات، بالمال، بالعطاء، أحسن بالأخلاق. احفظوها الحديث كلمتين: إن لم تسعوا الناس بأموالكم فسعوهم بأخلاقكم. إذا لم تحسن إلى الناس بالأموال أحسن بالأخلاق. صلى الله عليه وسلم يقول: انتقوا أطايب الكلام كما تنتقوا أطايب الطعام. إذا واحد قاعد على مائدة وفيها أصناف وأنواع وألوان، بينتقي اللقمة الطيبة، ما هيك؟ بنقي اللقمة الطيبة اللي بده ياكلها. كمان وفي رواية: كما تنتقوا أطايب التمر. إذا في تمر بنقي أطيب تمرة، الناضجة، مستوية، الطيبة الحلوة. بياكل العجرة والبعجرة. انتقوا أطايب الكلام كما تنتقوا أطايب الطعام، كما تنتقوا أطايب التمر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ تكلم فغنم أو سكت فسلم.